صباح الخير عليكم، مرحبا بكم sur la chaîne YouTube La Belle Assiette des Z. راني معاكم اليوم باش نديرو une recette de soufflé. On va préparer la pâte kif kif ou la farce. C'est des soufflés aux légumes. C'est une façon de faire manger les légumes للدراري هكذا ياكلوا بلا ما يحسوا. واش عندي في لا recette؟ عندي كيلة تاع حليب بارد. نخدم en même temps on fait نقول لكم les ingrédients pour gagner un peu de temps. عندي plutôt كيلة تاع حليب تياد. نزيدو له كيلة plutôt une cuillère. نزيدو له مغرف كبيرة تاع السكر. فوالا مغرف كبيرة تاع السكر ومغرف صغيرة تاع خميرة تاع الخبز لو بولونجير. ونزيد لهم 4 مغارف كبار تاع الزيت. هذه هي لا بروميير 3 4 فوالا. هذه هي لا بروميير ايتاب تاع لا بات ديالي. نخلط كلش كيما راكم تشوفوا، نخلط بيان ونخليه جو لاس لوفي واحد 15 مينوت. ومن بعد نكملوا لا سويت تاع لي زانغريديون اللي قعدوا لنا 3 كيلات فارينه، لا لوفور شيميك والملح بيان سور. فوالا هم جازو 15 مينوت. هاي لا بات ديالي كيما راكم تشوفوا بلوتو الميلونج ديالي خمر شويه. نزيد ندير 3 كيلات تاع فارينه و باكي تاع لا لوفور شيميك. فوالا نكمل لا فارين تاعي كيما قلنا 3 كيسان. ونزيد ندير شويه ملح ونطم كلش. هاي لك لاباط تاعي راني طميتها. فوالا هاي ديجا طريه. نعجنها ابان قسمه تولي اون بات homogène. فوالا قسمه نعجنها قسمه تنطم بيان في يدي. نحطها نغطيها ونخليها تخمر حتى تدوبل لو فوليوم. لا بات ديالي راهي تخمر. انا اونتر طون نجوز نوجد لا فارس ديالي. لا فارس ديالي كيما راكم تشوفوها سي اونيكمون دي ليغوم. واش عندي هنا كوم ليغوم؟ عندي 3 4 حبات زروديه يكونوا كبار مرابيين، 3 4 حبات قرعه كبار رابيتهم، حبه فلفل قطعتها هكذا، عندي حبه بصل موين تاني تقطعتها هكذا دو بريفيرونس مقطعه ماشي مرابيه، عندي شويه توم كنت رابيتو 2 ولا 3 حبات سنينات توم. بوغ لي زيبيس il faut mettre des épices pour relever شويه لو غو تاع لي ليغوم خاطر هما يجوا صامطين باش يجوزوا. faut mettre des épices. عندي هنايا جنجبر زنجبيل، عندي هنايا الكوري كركم، عندي بلوتو كركوما، عندي دو كركوما كركم، عندي فلفل كحل، وعندي هنايا دو كوري. فوالا اي بيان سور شويه ملح. عندي شويه زيت درتو في الطنجره ديالي. ندير اون بروميير ليو نقلي البصل ديالي في هذاك الزيت. ودوك نكمل معاكم لا كويسون ايتاب بار ايتاب ان شاء الله. فوالا او قلى شويه البصل ديالي. نزيد نجي نقلي معاه الفلفل. فوالا ونزيد اون ميم طون الثوم. فوالا هادوما يشدو شويه لا كويسون. نقلي نزيد نقلي الفلفل مع الثوم. فوالا هكذا نقليهم واحد 2 دقائق بالعقل. نقعد قدام الطنجره ديالي نحرك. هاني قليت البصل ديالي والفلفل. نزيد لي ليغوم اللي قعدوا لي الزروديه، ونزيد ثانيت لا كورجيت واني مربيتهم كيما راكم تشوفوا رقاق كامل باش يجوا ساهلين في الطياب. ونحرك كلش. فوالا نقعد غير نحرك فيهم باش يطيبوا بالخف. فوالا ويتخلطوا كامل بيناتهم. نجي نزيد لي ليغوم. عندي هنايا شويه
بليتو نزيد لي زيبيس. عندي شويه كركم، عندي شويه جنجامبر، زنجبيل، شويه تاع فلفل الكحل، وشويه تاع لو كوري. فوالا كيما قلت لكم باش ما يجوش فاد لي ليغوم هادو، كنزيد نديرهم شويه لي زيتيس باش تجي فيهم البنه. ونزيد ثاني شويه تاع الملح. فوالا نخلط كلش. فوالا نخلطهم كلش. فوالا نخلط باش كاع يخلطوا بيناتهم، ونغطي عليهم هكذايا، ونخليهم يطيبوا بعقلهم، ونخلط دو طون زون طون. فوالا ابخي ما طابوا لي ليغوم ديالي راني نحيتهم، نزيد لهم شويه تاع الزيتون وشويه تاع فروماج رابي. فوالا ونخلط كلش et j'attaque le façonnage. Pour le façonnage des soufflés ديالي كيما راكم تشوفوا نجي ندير دي بول. ابخي لاباط ديالي راهي ما خمرت، نقطعهم هكذا دي بول ونحطهم قدامي ونخدم بالوحده. وكاين اللي يحل لاباط كومبليتمون وكيحلها يبدا يقطع اون بورت بيس ويعمر بالوحده ثاني. فوالا انا هادي ما ميثود، ندير دي بول ونحل، نجي نعمر لهنايا لا فارس ديالي. فوالا ندير لا فارس، نزيد ندير شويه فروماج بلون هكذايا من فوق. فوالا ونجي نغلقها هكذا جابلاتي بيان. فوالا نعبز بيان ونجي نقطعها هكذا بالجراره. فوالا كيما راكم تشوفوا. فوالا راني موجده دوطخ، راني موجدتهم. هادوما اللي نطيبهم مع المقله باسكو جو فير دو كويسون ديفيرون. هادوما نطيبهم ديريكت في المقله، نحطهم فوق طاجين ولا مقله نطيبهم، نخليهم غير هكذا. واللي نطيبهم في الفوغ نجي نغلق عليهم بيان كوم يفو هكذايا في لي كوتي باش لا فارس ما تخرجليش، ونجي نغلق بلا فورشيت هكذايا باش لا فارس تقعد لداخل ما تخرج. جو باديجون افيك ان اوف بالبانسون، ندير شويه ان اوف ولاد الدجاج من الفوق ونشبعهم بالجلجلان ولا بالزيتون كيما نحب. نطيبهم تاع الفوغ à 220 degrés. لازم الفوغ يكون بيان سخون à 220 degrés pendant نقولوا un quart d'heure à 20 minutes. Pour la cuisson في la poêle هايليك elle se fait des deux côtés. فوالا نطيب دان كوتي ونقلب ونزيد نطيب دو لوطر كوتي. والاخرين كيما راكم تشوفوا فيهم درت لهم ولاد الدجاج من الفوق وشبحتهم بالزيتون ولا بالجلجلان ولا واش حبيتو. هامليك لي سوفلي ديالي هادوما اللي طيبتهم في المقله كيما راكم تشوفوا فيهم طريين وبنان بزاف. وعندي تاني هادوما اللي طيبتهم في الفوق راهم مازالوا منفخين لي في سوفلي هاوليك مازال منفخين كيما راكم تشوفوا فيهم. هاهم هكذا دو كوتي ما باش راهم يبانوا لكم راهم منفخين مازالوا منفخين لي طابو. فوالا ومن الداخل يجوا فارغين كاريمون هكذا. شوفوا يتنفخوا يجوا هكذا منفخين ومن الداخل يجوا فارغين ماشي كامل معجنين. هذه هي ما فاصون دو فير مونجي لي ليغوم لمي زونفون ما يحسولهمش كامل. فوالا سيتي لا روسيت تاع اليوم سوفلي او ليغوم. ان شاء الله تكون عجبتكم. et à une autre recette ان شاء الله.